بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب. كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي. كلما رميت متقاصي في الله ويد الله لي ولي الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي. يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار. في قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني. يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب. كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي. كلما رميت متقاصي في الله ويد الله لي ولي الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي. يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار. في قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحة والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مسفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجاس قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج سفره. وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين
خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مغاد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما رميت متقاصي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاصي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحة والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مسفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجاس قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مغاد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي
يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحة والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مسفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجاس قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مغاد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين
نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا فالج الفالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحة والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مسفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجاس قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مغاد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.